مرحبا بنات، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير وصحة وعافية. اليوم رحت للمول، حبيت اخذكم وياي حتى تشوفون. طبعا انا مصورت لكم دقائق، بس هي تقريبا 7 ساعات، لان عندنا اشياء اريد اخذها، مو الي يعني، طالعة ويا ناس حتى نتسوق وناخذ اغراض. تقريبا 7 ساعات بقينا. أنا كل صورته يمكن 10 دقايق، شي بسيط حتى تشوفوه. شوفوا هذا المنظر ايش قد حلو داخل المول. شنو يعجبكم من هاي الأشياء؟ عندهم يعني للبيع شغلات تجنن، ومول كل شي بيش تحتاجين تاخذين أشياء. باعوا هاي الأشجار الاصطناعية تجنن بنات، يعني كلش حلوة وتخليها بالبيت، وحتى بالصيف مو مثل الزرع الحقيقي بالصيف يموت وبالشتاء يلا يصير. هاي الزيتونة يعني والله العظيم عبالك حقيقية، اكو نفسها على صغار. هنا هاي قسم الألعاب مال الأطفال، بايسكلات، واكو دراجات همين كبار. هاي قسم خاص بالميوزة. هنا سيارات كل الأشكال والأحجام عندهم، عشق لا ينتهي. هاي السيارات كلش حلوة. وهنا صعدنا الدرج للطابق الثاني. هو اكو مصعد بس احنا نريد نشوف لان بدنا نختار اشياء. هنا جينا على قسم الفرشات مال الطاولات، نريد ناخذ مفارش. فهنا هاي فتحنا هذا الاول واختارينا، بعدين اخذنا غير شكل ابيض وبشغل كريستال وليلو. كل الاحجام المفارش والاشكال اكو. وهنا هاي الميز او المنضدة همين مرمر، الكراسي مالتها كلش حلوة، والميز كلش كان حلو، احجام عندهم واشكال، والسعر يختلف من ميز الى يعني اخر حسب. هذني حديد الصور مال مطبخ او طرمة ما اعرف. هاي طبلات هنا. بعدين اتجهنا القسم الفرفوري. هم ردنا اشياء، مسوين تخفيضات بس مو على كل الاقسام، 50% على اشياء بسيطة. يعني هذاك اليوم انا اخذت جنطة مال سفر صغيرونة كلش ب50، هسه هم اليوم يعني كبار عندهم ب40، والصغيرة كلش ب13 مسويها. يعني انا اخذت تقريبا نص هاي من هاي، اخذت السودة ب50، هم لا هسه هاي الكبيرة عندهم ب40 تقريبا، وهاي الصغيرة ب13. كلش حلوات وقويات ضد الكسر. انا اخذت وحدة وسط يعني كافية علي، لان انا من اسافر اسافر وحدي، ما يحتاج اخذ جنط هواية، هاي الصغيرة تكفي. كل الاقسام خالين بيها هاي الحقائب او الجنط، كل الاقسام خالين. هنا هاي ملابس الاطفال، بناتي وولادي. بنات كل ما نحتاج فشي مرات اصلا ما نلقى، ومن ما نريده يصير قدامنا. كنا مستعجلين وورانا هواي مشاوير، فهاي بالسرعة افترينا عليهم ورحنا لغير مول همين ثاني. هنا هاي الجنط حقائب. اشياء بسيطة. هذا الطابق هسه مسويه جديد، بس انا يعجبني اخذ لي شوية بجولة صغيرة حتى اشوف شنو يعني جايبين بضاعة. هاي قسم البجايم دشاديش القصيرة مال بنوتات. هنا أنا هم رجعت على الفرفوري، أشياء كلش حلوة يعني جايبين هاي المرة، ولا هم أشياءهم دائما حلوة وراقية. هاي أغراض المطبخ. بنات تدعونا الله يسهل علينا ونشيل، نطلع من البيت إن شاء الله، بلكة نأجر نشوف شلون تنحل، حتى أخذكم من نشيل وياي همين جولة بالمشتريات ونشتري احنا وياكم سوي، اخذ اراءكم بالاشياء اللي اريد اشتريها. هنا هاي قسم الكوابة كلش حلوات، كل الاشكال والالوان. هاي كاسات الشوربة والسوب كلش حلوة. اشياء حلوة وراقية. كلش تعجبني اشياءهم دائما، يعني هو قريب علي هذا المول، دائما اجي اخذ من عنده شغلات اريدها او هدايا، كلها من عندهم. هنا هاي قسم الاراجيل والملحقات يعني مالتها تحتاجها، ما اعرف شنو هذا. هنا هاي الماعين البيضة كلش حلوة بأي وقت وبأي مكان، الماعون الأبيض كلش حلو يصير، أحبه أكثر من الألوان. وهاي قسم الميلامين والبلاستيك همين، قسم الزهور. هاي هنا عندك سلالو ديكورات تحفيات همين حلوة وبسيطة، ذابين أشياء مال محرم هم هواية. قسم الملابس يعني قسم كامل كله ملابس سودة ذابين. وهنا همين رجعت على الطبلات لأن نريد ناخذ طبلات همينة كلش حلوات وأسعارهم زينة، وكلش يعني صناعتهم حلوة قويات. هاي التباسي والقدورة. أنا ما أحب هاي القدورة الميلامين وهاي كله، والعفو ذني الفافون، وهاي ما أخذ غير الستيل. هاي شجرة الليمون كلش عجبتني حلوة، وهاي أشجار عباد الشمس.